يا مساء الورد أو صباح الورد على حسب التوقيت اللي بتشوفه في الفيديو. كنت قاعدة لوحدي ونفسي في حاجة حلوة، فهعمل ايه؟ مش الكيك هتبقى صينية كبيرة يعني مش عارفة، وكيك الميكرويف بصراحة يعني شغالة عليه كل شوية. طب اعمل ايه؟ افتكرت ان انا عندي طاجن صغنطط كده جميل يعني لفرد واحد بس. رحت قايمة جايبة شوية رز وغسلتهم، وغليت لبن وحطيته عليه والسكر والقشطة. طبعا انتوا عرفتوا يعني مش محتاجة. طاجن رز معمر حلو، بحبه قوي، بحبه جدا جدا جدا. يعني انا لو قلت لكم ان انا قبل كده اصلا عمري ما اكلت الحادق ده مش هتصدقوني، لان انا شغالة بصراحة على الحلو بطريقة فظيعة. آم، وما بحطش فيه سمنة على فكرة، يعني انا بعتمد على القشطة في كل حاجة فيه، واللبن اصلا بيبقى دسم، فاللي هو كله كده مع بعضه. المهم انتوا هتغسلوا الرز، دي كانت تقريبا اقل من ربع كوباية، لان انتوا عارفين الرز بيكتر بينفش كده. اقل من ربع كوباية غسلتها وحطيتها في الطاجن، وحطيت عليها اللبن، يعني لبن كتير يغطيه يعني بكتير، والسكر على حسب انتوا بتحبوه ايه، مسكر بتحبوه عادي مظبوط، اللي انتوا تحبوه يعني. وحطيت فانيليا. انا بحب الفانيليا طبعا في اي حاجه حلوه، وبحب السايله اكتر. القشطه هنا بقى انا بدوبها بدل السمن. في ناس بتحب تحط سمن وقشطه سمن بس، انا بقى ما بحبش احط سمن بصراحه، بكتفي يعني كفايه القشطه كفايه. هنا بقى بما ان الولاد مش عندي، فما هم مش بيحبوا الجوز الهند والزبيب والحاجات دي، فانا حطيت فيه جوز هند وزبيب. بعشق جوز الهند بصراحة. والزبيب برضو كده لما بيتحط في اي حاجة سايلة بينفش كده وبيبقى طعمه فظيع. دوبنا بقى السكر وكل حاجة خلاص كده. حطوا بقى قشطة من فوق. القشطة لما بتدخل الفرن يا جماعة بتسيح كده وبتحمر، وبيبقى طعمها فظيع، بيبقى طعمها مكرمل كده. يعني لازم تجربوها، لازم تحطوا قشطه من فوق الوش، ملكوش دعوه باللي دابت جوه اللبن دي، عادي يعني هي بايظه بايظه يعني كده كده بايظه. آه وفي حاجه انا نسيت اصورها، ان انا برش رشه سكر كده من فوق الوش علشان يتكرمل مع القشطه. آه سيبوا القشطه اللي فوق الوش دي، سيبوها ما تقلبوهاش، بتبقى تحفه. ادي المنظر يا جماعه، المنظر مش عايزه، والطعم بقى مش عايزه اقول لكم. يعني انتوا شايفين المنظر، الطعم خرافه خرافه، وما خدش وقت خالص، وفعلا حاجه حلوه جباره. طبعا بقى بعد ده لازم كوبايه شاي تسيح كل القشطه اللي احنا ضربناها دي، لازم. يا رب اكون خفيفه كده عليكم النهارده، قلت اقول لكم حاجه سريعه كده. وما تنسوش بقى الاشتراك واللايك، ومستنيه رايكم في الرز المعمر في كومنت، وشير بقى لاصحابكم على قد ما تقدروا، علشان القناه تتعرف وتكبر كده بيكم. ودمتم مكلبزين يا جماعه. هي الطواجن والحاجات اللي بالقشطه، الحاجات الجامده دي تتقال عليها كده، دمتم مكلبزين. باي باي.